بونجور. بدنا نحل النيميرو 1 باج 138. عم بيقول لي بالنيميرو 1 mesure la distance de A à D1. يعني أول طلب بدنا نشوف الديستانس بين البوان A والدروات D. لحتى نشتغلها هاي أول شي نحن بحاجة لإيكور. نجي ناخد perpendiculaire من البوان A على الدروات D1. يعني نرسم perpendiculaire من الدروات D1 بدي يكون مارق بالبوان A بهذا الشكل. بنحط الإيكور بهذا الشكل هون الأمر دروا ونرسم بين البربنديكولار بشكل بوانتية. من بعد ما نرسم البربنديكولار نجي نقيس قديش اللونجور لهيدا البربنديكولار طلع عنا. بنحط الزيرو عند A أو نحط الزيرو عند هاي البوان دانترسكسيون بين البربنديكولار وبين الدروات D1 ومنقيس اللونجور قديش بده يطلع عنا. بيطلع لنا اياه 2,2 سنتيمتر. يعني الديستانس أول شي بيطلع لنا الديستانس de A à D1 est 2,2 سنتيمتر. تاني طلب عم بيقول prends du côté de A يعني من جهة ال A un point B tel que la distance de B à D1 est égale à celle de A à D1. يعني من البوان أو ما ناخذ البوان من نفس جهة الآي من فوق. هاي البوان اسمها B. ديستانس بين البوان B والدروات D1 بده يكون قد الديستانس بين البوان A والدروات D. نحن الديستانس صار عندنا 2,2 سنتيمتر. شو بنعمل؟ ناخذ بيربنديكولار تاني على الدروات D1 ناخذ بشكل بوانتية. نرجع بنجيب الريغل جراديوية وبناخذ 2,2 يعني بنسوي طول البيربنديكولار اللي اخذناه 2,2 بهذا الشكل. كل شيء زيادة بنشيله. هاي البوان بيطلع اسمها B. شو رجع بيقول؟ trace la droite AB. الدروات AB يعني هو الدروات qui passe par les deux points A et B. يعني نرسم دروات بين الدو بوان A B بيكون اسمه دروات AB. هذا الدروات AB بهذا الشكل. هذا الدروات اسمه AB لأنه مارق بالاثنين بوان A et B. بيرجع بيقول لي que remarques-tu؟ شو لاحظنا؟ نلاحظ بما أن الديستانس بين الدروات D1 والبوان A est égale à la distance بين الدروات D1 والبوان B بيطلع عند الدروات AB parallèle à الدروات D1. بنقول له on remarque que AB parallèle à la D1. الديستانس بيناتهم كونستانت. هاي أول بارتي من النيميرو 1. ما نكفي هلا عم بيقول لي trace de la même manière la droite passant par A parallèle à D2 dans chacun des cas suivants. يعني de la même manière يعني أنا أول شيء بتشوف الديستانس بين الدروات D2 والبوان A بكل فيجور من هول 3 فيجور. بنرجع بناخذ بوان B عندها نفس الديستانس اللي بين الدي 2 والA وبنرجع بنوصل لدو بوان A et B بيطلع عنا الدروات AB parallèle à D2. يعني أول فيجور عنا إياها بيجي بنزل بيربنديكولار من البوان A على الدروات D2 ناخذ بوانتية نرجع نشيل الريغل جراديوية ونشوف الديستانس اللي عنا إياها هون. mesure la distance تطلع 1 سنتيمتر. دروك باخذ بيربنديكولار تاني. هذا البيربنديكولار التاني اللونجور اللي بده يكون
1 سنتيمتر هون بيربونديكولار بيجي بقيس هيدا بعمله 1 سنتيمتر هيدا بيربونديكولار يطلع عندي هون البوان بي واخر شيء بعمله بوصل الA B les deux points on relie les deux points A et B بيطلع عندنا droite AB parallèle à la droite des deux. De la même manière, on a cette perpendiculaire de le point A au point à droite des deux pointillés. Nous allons perpendiculaire. نرجع نقيس المسure. On mesure la longueur de cette perpendiculaire بيطلع 2,1. Notre perpendiculaire, un autre perpendiculaire à droite des deux est de même longueur. عنده نفس اللونجeur. فليكون 2,1 كمان. نقيس اللونجeur لأنه على الدائرة الكراكية. فليكون عندنا 2,1 سنتيمتر بهذا الشكل. بيطلع عندي هون البوان B. وآخر étape نعمل ريلي les deux points A et B. بيطلع عندنا droite AB parallèle à la droite des deux. هلا dernière figure ننزل perpendiculaire من A à la droite des deux. بهذا الشكل. كمان on mesure la longueur de ce perpendiculaire يطلع عندنا هي 1,8. déjà باخد perpendiculaire تاني à droite un autre perpendiculaire à droite des deux وبنعمل له longueur له 1,8 لحتى يصفي عندنا نفس الديستانس à l'aide de la lumière. 1,8 يطلع لنا هون. هاي البوان نسميها B. ونرجع on relie les deux points A et B pour obtenir la droite AB parallèle à la droite des deux. بهذا الشكل بنشتغل. هيدا numéro 1 page 138. هلا بدنا نحل النيميرو 2 page 138. عم بيقول numéro 2 page 138 mesure la distance de deux droites parallèles dans chacun des cas suivants. عندنا هون مثل ما شايفين عندنا 3 cas وبكل كا من هال 3 بدي اقيس الديستانس بين الدروات باراليل اللي عندي اياهم. حبلش باول دروات باراليل. طريقه كيف؟ عندي دو دروات، une droite اسمها ان et l'autre اسمها ان، deux noms ان. بناخذ une point على واحد من اثنين دروات، يا على الام يا على الان، اخذناها هون لنقول على الان. فيني نسميها لنقول ا. بيجي شو بعمل؟ من هاي الدروات بنزل perpendiculaire à l'autre droite par exemple 1. بنزل هلا perpendiculaire من البوان A على droite 1. الانترسكسيون بين هالدروات اللي اسمها N او بين الدروات perpendiculaire والدروات N بنسميها B. هلا بقدر اجيب ديستانس بين الدروات N والدروات N. كيف؟ بقيس السيجمون AB أو بقيس اللونجور للبيربونديكولار اللي تبع عندي إياه. بيطلع AB نحن سمينا ديستانس AB إيجال 1,3 سنتيمتر. De la même manière هلا عندنا اثنين دروات، واحدة اسمها X Y وواحدة اسمها Z T. هاي الدروات اسمها X Y. ليش X Y؟ لأنه في اثنين بوان موجودين عليها، واحدة اسمها X وواحدة اسمها Y. فيني نسمي للدروات باسم الاثنين بوان X Y بهذا الشكل. X Y. بحط لها بارونتيز عندنا دروات، وثاني دروات اسمها Z T بهذا الشكل. شو بعمل؟ باخذ البوان يا على Z T يا على X Y. إذا أخذناها على Z T بسميها A. برجع من هيك كل البوان بنزل perpendiculaire على
الدروات الثاني اللي اسمه اكس واي بهذا الشكل، نزل بيربونديكولار من البوان ا فينا نرسمو بوانتيير. برجع بوان دانترسكسيون بين هيدا البيربونديكولار والدروات زد اي غنسميها، خلينا نسميها سي لأنه كنا مسمينها بالار، رح سميها دي. هلا الديستانس بين هول الاثنين دروات باراليل هو صار سي دي، سيجمون سي دي، لونغور دو سيجمون سي دي بيطلع عندي اياها ايجال ا او سي دي دي سي او سي دي ايجال ا 1,6 سنتيمتر. De la même manière ناخذ دروات بوان على اي واحد من اثنين دروات رح ياخذها دي 1 رح سميها او. ننزل من الاو بيربونديكولار على الدروات دي 2 ناخذ بوانتيير. هاي البوان دانترسكسيون بين البيربونديكولار اللي رسمته والبوان والدروات دي 2 رح سميها اف. بتصير الاو اف هي الديستانس بين الدروات دي 1 والدروات دي 2. نيجي بنقيس الاو اف اللونغور نعمل ميزور للونغور دو او اف بيطلع 2,3 سنتيمتر. بهذا الشكل نحن بنشوف الديستانس entre deux droites parallèles. هذا بيكون نيميرو 2 page 138.